صباح الخير. صباح الخير. كي دايرة الاجواء؟ اجواء جد رائعة وفي متناول الجميع. جينا فطرنا حنا والاخوان، كندي تهديه وتقدير للسي رياض العطوني اللي هو اللي جابنا هنايا. جينا ان شاء الله نشوفوا الاجواء كي دايرة وندوروا. هذا هو حالنا حنا ولاد اسفي، ديما هكا كندوروا في الاسواق، كل سوق ان شاء الله كنمشيو ليه، واجواء جد رائعة. شنو تقول لنا بمناسبة راس السنة؟ راس السنة ان شاء الله ندوز انا في الدار خويا. قال لك ان شاء الله الدار خويا، ان شاء الله هذه الليلة ان شاء الله الدار، انا والاخ ديالي ان شاء الله. دول الاخ ديالي. السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كي دايرة الاجواء اليوم في السوق؟ اجواء جد رائعة، كنجيو شوية كنخلقوا مع العشرين هنايا باش ننسوا شوية ديال البطالة، خاصنا شي خديمه ان شاء الله باش ننسوا شوية البطالة. انت من اسفي؟ من اسفي، من اسفي جينا على الهيكلون، ما جيناش على السوين، جينا على الهيكلون. السلام عليكم اخوان، صباح الخير. بعدا حنا جينا اليوم السوق الاسبوعي كيت بوقدره، ندوزو في الاجواء ونخلقوها شوية. حنا كنخلقوا من والو، عاد ضاحكين مع الدراري مع بعضياتنا، ما فيش حاجة خايبة، وهادشي اللي كاين. وصباحكم مبروك، الله ييسر ليك. في غدوز راس العام؟ ان شاء الله في الدار، نريح مع الدار مع والديا، نتفرجوا في دوزيام. غتجيب شي حلوة للوالده؟ ضروري من الحلويات موجودين. الله ييسر. جينا اليوم لثلاث بوقدره مع الاصدقاء، جينا من اسفي. الاجواء كانت زوينة في ثلاث بوقدره، كل سيمانه كنمشيو للسوق، الحمد لله كلشي كيدوز مزيان. هاد السواق نافعين نيت بنادم، وبمناسبة راس السنة ان شاء الله ندوزوها زوينة، واخا حنا ما كنحتفلوش بها، حنا ديما عندنا راس العام على طول العام، وكنتمناو فهمتي البنادم هاد 2025 تدخل على بنادم الصحة والسلامة وشي خدمة ان شاء الله. شي خدمة ان شاء الله. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام. شحال الاثمنه ديال البيض؟ البيض كنشرو فيه ب 44. شحال كتبيعو؟ باش ما قسم الله، علي جاب الله بارك. اريال ولا هذا الجهد، اريال كاع علاش كنبيعو. كي دايرة الاجواء في السوق هنا؟ مزيان الحمد لله. مزيان؟ خاصها الشتاء، خاصها الشتاء، خاصها الشتاء بزاف. القضية مزيره مزيره القضية. شحال؟ 42. راه شنو شحال الثمن؟ 42 50. اش كاين؟